قلبي كام كلمة يشبهن نسمة ليالي الصيف قتني وفي قلبي شوقي العميق خيالي طيف غاب عني بقاله يومين ترارا معرفش وحشني ليه احترت اشوفه فين ترارا وان شفته هقوله ايه غاب عني بقاله يومين ترارا معرفش وحشني احترت اشوفه في الدرج وان شفته هقوله ايه هقوله ايه كل ده كان ليه لما شفت عنه حن قلبي ليه وانشغلت عليه حن قلبي ايه وانشغلت عليك كل ده كان ليه ليه ليه